إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا ربكم جل وعلا حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. واعلموا عباد الله أن من المواضيع المهمة والحساسة التي تشغل بال الناس اليوم في بلادنا العزيزة ما تمر به هذه البلاد من أزمات وفتن مدلهمات تجعل الحليم حيرنا. كيف لا عباد الله؟ وقد استعصى حلها على الجميع، فهبوا جميعا للإصلاح، وصار كل واحد يدلي بدلوه لإخراج البلاد مما هي فيه. ولكن المتأمل عباد الله، في دروب إصلاحهم يرى أنها لا تشفي العليل ولا تروي الغليل، لأنها بعيدة عن وصف الداء فضلا عن تحديد الناجع من الدواء. ولو أن من يروم الإصلاح عباد الله تأمل في نصوص الكتاب والسنة لعرف الداء والدواء، ولأيقن أنه لا خروج مما نحن فيه إلا بالأخذ بتعاليم الكتاب والسنة. فلو أن هؤلاء الذين يريدون الإصلاح تأملوا مثلا في قول ربنا جل وعلا: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. أقول: لو تأملوا في هذه الآية العظيمة لعرفوا الداء والدواء. فالداء عباد الله هو انتشار المعاصي بين الناس، وهذه حقيقة نراها بأم أعيننا ولا ينكرها إلا جاحد. فبالله عليكم أيها المسلمون، أليس في المسلمين اليوم من يشرك بالله جل وعلا فيذبح لغير الله وينذر لغير الله ويستغيث بغير الله ويشد الرحال إلى أصحاب القبور ويطلب منهم قضاء الحاجات وتفريج الكربات؟ وأما عن البدع في عبادات هؤلاء فحدث ولا حرج. فأين هؤلاء من شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ بالله عليكم يا مسلمون، أليس في المسلمين اليوم من لا يصلي إلا الجمعة والعيدين، بل فيهم من لا يسجد لله جل وعلا سجدة؟ فأين مقام الصلاة في قلوب هؤلاء؟ أليس في المسلمين اليوم عباد الله من لا يصوم رمضان بل ويجاهر بفطره وكأن الأمر لا يعنيه؟ فأين تعظيم هذه الشعيرة؟ أليس في المسلمين اليوم عباد الله من يمنع زكاة ماله ويشح بها؟ أليس في المسلمين اليوم عباد الله من يترك فريضة الحج بل لا يفكر فيها مع قدرته عليها؟ ومع ذلك عباد الله ينادي هؤلاء بالإصلاح. الله أكبر! إذا كان هذا عباد الله هو حال المسلمين
مع أركان الإسلام الخمسة، فلا شك ولا ريب أنهم مع غيرها أشد وأكثر جرما وأبعد عن الحق. وتأمل هذا يا عبد الله، تأمل هذا في انتشار المعاملات الربوية والرشوة والبيوع المحرمة واختلاط الرجال بالنساء وخروج النساء من بيوتهن متبرجات فاتنات مفتونات، لا حسيب ولا رقيب. وحدث ولا حرج، حدث ولا حرج عن ضياع الشباب ذكورا وإناثا كما هو مشاهد في المدارس والجامعات، فضلا عن الأسواق والمنتزهات، فسق وفجور وتبرج وسفور وشرب للدخان والمخدرات والخمور. هذا من جهة عامة الناس، هذا هو واقعنا في البلاد وللأسف عباد الله. وأما من جهة أخرى أعني من جهة من يدعي التدين من أبناء هذا البلد المسلم، فإنك تجده غارقا في بحر البدع والضلالات، بل ويسعى في نشرها بين الناس. والعجيب في الأمر عباد الله أن يخرج هؤلاء جميعا يطالبون بالإصلاح. نعم، يخرجون جميعا للمطالبة بالإصلاح، والواحد منهم عاجز عن إصلاح نفسه وأسرته. نعم، عاجز عن إصلاح نفسه وأسرته. ومما يزيد الطين بالله أنهم خرجوا للإصلاح في مظاهرات متشبهين بالكفار في الخروج والصياح والشعارات. أمة الإسلام، بالله عليكم، هل بأمثال هذه الأعمال يكون الصلاح والإصلاح؟ هل بمثل هذه الأعمال يقضى على الفساد ويستقيم العباد وتزدهر البلاد؟ والجواب الذي لا شك فيه عباد الله أن نقول لا وألف لا. أتدرون لماذا؟ لأن ربنا جل في علاه كما بين الداء في كتابه وهو الذنوب والمعاصي وصف الدواء بقوله لعلهم يرجعون، أي لعلهم يتركون ذنوبهم ومعاصيهم التي هي السبب الرئيس في حلول الأزمات ببلادهم وتسلط العدو عليهم وتحكمه فيهم. ويصدق هذا الذي ذكرته عباد الله، يصدق هذا الذي ذكرته لكم في بيان الداء ووصف الدواء قول رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تبايعتم بالعينة، واسمعوا قول نبيكم صلى الله عليه وسلم فإنه يشخص لكم الداء ويبين لكم الدواء. يقول عليه الصلاة والسلام إذا تبايعتم بالعينة، وهذا نوع من البيوع المحرمة، وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد في سبيل الله، وهذا كله دليل على الركون إلى الدنيا ونسيان الآخرة. ماذا سيحصل إذا ترك الناس هذه الأشياء وتعلقوا بالدنيا وتعاملوا بالمعاملات المحرمة؟ قال صلى الله عليه وسلم سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا إلى دينكم. الله أكبر، حتى ترجعوا إلى دينكم. هذا هو الحل عباد الله، هذا هو الحل للقضاء على الفساد واستقامة العباد وازدهار البلاد. أي إن أردتم ذلك فعليكم بالرجوع إلى دينكم عقيدة وقولا وعملا، سيرا على نهج سلفكم الصالح، وذلك بالحرص على نشر التوحيد والسنة بينكم مع إقصاء الشرك والبدعة عنكم ومن حولكم،
لأن الإصلاح عباد الله، لأن الإصلاح يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، لأن الإصلاح يا أهل الجزائر لو كان يباع ويشترى لسارعنا إلى شرائه وارتحنا، ولكنه لا يباع ولا يشترى ولا يحقق بالمظاهرات وتغيير الحاكم، وإنما يتحقق الإصلاح بما ذكرته لكم من الحرص على العلم النافع والعمل الصالح. هذا الذي يثقل على الناس. قال الشيخ العلامة الطيب العقبي رحمه الله: ليس الإصلاح بمتاع يباع ويشترى، ولكنه عقيدة حق. اسمعوا كلام هذا العالم: لكنه عقيدة حق وفكرة سداد ورشد يوجبها الإيمان الصادق، ويحمل عليها خوف الله وتقواه والرغبة فيما عنده لا فيما عند سواه. انتهى كلامه رحمه الله. ولهذا أقول: يا من تنشدون إصلاح البلاد والعباد، يا من تنشدون إصلاح البلاد، يا من تنشدون القضاء على الفساد بوصف دواء غير الذي وصفه الله جل وعلا ووصفه رسوله صلى الله عليه وسلم، اعلموا أنكم تطلبون محالا وتبحثون عن سراب، فأنى لكم أن تدركوا بغيتكم وتحصلوا غايتكم، وقد أخطأتم في وصف الداء والدواء. ولهذا أقول: الله الله أيها المسلمون، الله الله في العلم النافع، والله الله في العمل الصالح. احرصوا على نشر التوحيد والسنة بينكم، فإنهما صمام الأمان من جميع فتن الأزمان. والحذر الحذر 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 من انتشار الشرك والبدع بينكم، فإنهما أساس الفساد والخراب وأساس الهلاك للعباد والبلاد. لأن ربنا جل في علاه يقول: فأهلكناهم بذنوبهم، ويقول جل في علاه: وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا، ويقول جل في علاه: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ذي الفضل والإنعام، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، اعلموا عباد الله، اعلموا أن طريق الإصلاح للعباد والبلاد يبدأ بإصلاح العقائد وتنوير الأفكار بالعلم الشرعي النافع، ليثمر ذلك العمل الصالح الذي به صلاح الفرد والمجتمع، ومن ثم صلاح البلاد. واعلموا عباد الله، اعلموا أن هذا الإصلاح الذي وصفته لكم وذكرتكم به هو الإصلاح الذي دعا إليه علماؤنا المصلحون كالبشير الإبراهيمي والشيخ عبد الحميد بن باديس ومبارك الميري وغيرهم من علماء المسلمين. وفي مثل هذا يقول الإمام العلامة عبد الحميد بن باديس رحمه الله، يقول: واستمعوا جيدا لما يقول إمامكم، يقول: وبعد، فإن اخترنا الخطة الدينية على غيرها عن علم وبصيرة تمسكا بما هو مناسب لفطرتنا وتربيتنا
من النصح والإرشاد وبث الخير والثبات على وجه واحد والسير في خط مستقيم. ولو أردنا أن ندخل الميدان السياسي لدخلناه جهرا ولضربنا فيه المثل بما عرف عنا من ثباتنا وتضحيتنا، ولقدنا الأمة كلها إلى المطالبة بحقوقها، ولكن أسهل شيء علينا أن نسير بها على ما نرسمه لها، فإن مما نعلمه ولا يخفى على غيرنا أن القائد الذي يقول للأمة إنك مظلومة في حقوقك وإنني أريد إيصالك إليها يجد منها ما لا يجده ممن يقول لها إنك أمة ضالة عن أصول دينك وإنني أريد هدايتك، فذلك تلبيه كلها، وهذا يقاومه معظمها أو شطرها، وهذا كله نعلمه. واسمعوا هذا الإمام ماذا يقول: هذا كله نعلمه ولكننا اخترنا ما اخترنا، يعني الإصلاح الديني، ولكننا اخترنا ما اخترنا لما ذكرنا وبينا، وإننا فيما اخترناه بإذن الله ماضون عليه متوكلون. انتهى كلامه رحمه الله، وهو والله كلام عظيم من عالم ناصح خبير بالمنهج النبوي في إصلاح العباد والبلاد. وكذلك عباد الله، كذلك نقول ونحن على هذا المنهج سائرون، ندعو إلى التوحيد والسنة، ونحذر من الشرك والبدعة، وندعو إلى جمع الكلمة ووحدة الصف على الكتاب والسنة، ونحذر من كل ما يخالفهما مما يسبب الفرقة والاختلاف ويدعو إلى الفتن والمصائب. ونحن بعون الله جل وعلا لنا على هذا المنهج ماضون، وعلى ربنا متوكلون، ولو خالفنا الناس أجمعون. قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه: الجماعة ما وافق الحق ولو كنت وحدك، يعني الجماعة ما وافق تعاليم الكتاب والسنة ولو كنت وحدك. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم احفظ بلادنا من كل سوء ومكروه، اللهم احفظ بلادنا من كل سوء ومكروه، اللهم احفظ بلادنا من كل سوء ومكروه، اللهم احفظها من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم من أراد بلادنا بسوء فأشغله بنفسه واجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. يا رب أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. ربنا اجعلنا لك شكارين، لك ذكارين، لك رهابين، لك مطواعين، إليك مخبتين أواهين منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا، واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة صدورنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.